بسم الله. اليوم غادي نطيبو حوته، ها هي عندنا شرموله فيها الكمون والملحه والثومه والفلفله الحمراء، اللي بغى الحار يدير الحار. هي وهنايا عندنا طويجن قطعنا ميطشه وفليفله وغادي نديروه يتشحر، وغادي نزيدو عليه شرموله نيت بحال ديال شرموله الحوت. غادي نزيدو عليه الملحة حسب الذوق، الملحة غنزيدو الثومه، نزيدو معلقه الكمون، معلقه الفلفله الحمراء، نخليو الكل يتشحر. عاد باش غنشرملو الحوته. انا معكم. الحوته شرملناها هي، عندنا جوج بطاطات مقطعين دويورات عملنا لهم شوية شرموله ديال الحوت، عندنا الليمون مصير، عندنا زويتنات مسلاله حتى هو كيجي لذيذ مع الحوت غير شوية. المهم الطاجين ديالنا كيتشحر، فليفله ومطيشه مع العطريه هو كيتشحر. عاد نضيفو المكونات الاخرى، غادي نزيدو شوية الزيت البلدية، نخليوه يتشحر. الشرموله هي المطيشه مع الفلفله تشحرات مزيان، قسمناها على جوج، درنا نص هنا ونص هنا. دابا غادي ننزلو بطاطا حيت الوسط غنديرو الحوته. البطاطا غنستفوها هنا حتى هي في الجناب، حيت الجناب هما اللي كيتنكلوا، الوسط تتكون بطاطا، تتكون عفوا الحوته. هاهي البطاطا نديروها في الجناب، حيت حنا تبارك الله ماشي حنا غير جوج غير جوج ديال الناس، واللي بغى عنده الكثرة يدير طاجين كبير ويذوب. المهم الحوت راه الحوت عندنا كبيرة تبارك الله، الواحد يدير على حسب المقياس ديالو. ها البطاطا استفناها هنا، والوسط غادي نعملو الحوته. ها هي الحوته، واخا الحوته كبيرة. المهم الجناب كاينه الخضيره وكاينه البطاطا، كاينه المطيشه والفلفله وكاينه البطاطا. ها هي. ومن بعد غادي نديرو حامض مصير فوق، غادي نديرو حتى فوق البطاطا باش تعطي اللذة، طريفات هكا هما. وغادي نعملو الزويتنات حتى هما فوق البطاطا، ها هما زويتنات مسلاله. صافي. ودابا غادي نخويو عليها شوية ديال الزيت البلدية من الفوق. صافي déjà درنا الزيت البلدية، غادي نخويو شوية ديال الشرموله اللي بقات. وغادي نضيفو نص كاس ديال الماء، نص كاس، حيت الحوته تطلق الماء معها مطيشه. ديروا نص كاس ديال الماء. صافي، وغادي نسدو عليها باش نغطيوها باش ترجع عليها البواخ. الحوته ديالنا هي طابت، هانتوما كتشوفوا. شهيتكم بصحتكم وراحتكم. صافي، دابا غادي نوجدوها مع شليضه وننزلوها، وبالصحه والراحه. ما شهيتكم، سمحوا لي.